ما منك غير حكي. السلام عليكم، كيفكم اصدقائي؟ ان شاء الله تكونوا مليار خير وانتم عم تشوفوني لليوم. الفيديو لليوم تقييم اغنية الشام الجديدة والترند اللي طالع فيها. بقى ما راح اطول عليكم، لا تنسوا من دعمكم like و share وتضغطوا زر ال subscribe وفعلوا زر الجرس، وكتبوا لي بالتعليقات انتم ايش ردة فعلكم عن هالغنية واذا عجبتكم ولا لا. ويلا مع الفيديو. شايفك انت هلا عم تشوف الفيديو لك حط like قبل الحلقة، ماشي؟ واكتب لي بالتعليقات انك حطيت like. نازلين من السيارة وقت أسطوري، عن جد فخور. سميتك سند ما بيميل. هلا سميتك سند ما بيميل، وهديك سميتك سما ما يعني في شيء بيشبه من بعضه يعني. ما منك غير حكي، لا عندي ساعة ولا يمين، خايف أنا من اليوم. إذا أنت مالك يسار ولا يمين، إيش قدام ولا ورا؟ حتى عابر سبيل، وينك من العراق يا بعيد ومن العراق. لا إيش بك شامي؟ ليش خايف؟ إيش في؟ إيه في شيء؟ إيش بك؟ رميتني حصاني ويا عمي انا خيار، خابوا كل صناني ويا ويلو شوفوا. ده دخل بالنحو العادي. ها هلا الكلمات يعني هي أسطورية، أسطورية، الكلمات أسطورية يعني هداك عن أي شيء، كلمات أسطورية. يلا يلا دكتور بالوجع راح ما لي رجع، والقلوب بينطفى حنون ليني جفا. دكتور بالوجع راح ما لي رجع، والنور بينطفى حنون. دكتور لي الوجع راح وما عاد رجع، يعني ايش بك؟ ايش بدك احسن من هيك؟ ايش بدك بالدكتور اساسا؟ اذا الدكتور راح، اذا الوجع راح وما رجع، يعني ايش بدك؟ انا ما بفهم. والقلب حالك يا ازرع الحشاش وخباك زبدك. يعني فيها نكهة، فيها نكهة جفاف عاطفي، يعني عرفت علي شلون؟ يا اخوان لك روح الله لا يردك، ترجع لي تترجى ما تفوت قلبي يا اخوان. رميتني حصاني ويا عمي انا خيار، خبوا كل صناني ويا ويلو شوفوا. رميتني حصاني ويا عمي انا خيار، خبوا كل صناني ويا ويلو شوفوا. لا الكلام، الكلمات هالمرة عميقة يعني. والله انا انبسطت كثير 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 بهالغنية، يعني اذا في تقييم اكثر من 10 لاعطيه اكثر من 10. ما بعرف، ما بعرف، الغنية كاملة مكملة يعني، الصلاة على النبي الله يفتح عليه، وما بعرف ايش ادعي له، ما بعرف يعني. والله الغنية كمان انا بعطيها مليون من 10 الصراحة. بس يعني انا شوي عندي مشكلة بالكلمات، يعني دكتور بي الوجع راح ما عاد رجع، شو بدك بالدكتور لك؟ ورميتني لحصاني، ايش على حصانك فيك؟ ما بعرف عدا كل شيء. والله الغنية حلوة، لو ايش من كان الغنية حلوة. I don't like where this is going. تعالوا شوفوا الترند اللي طالع عليه يعني يا شباب ويا صبايا، والله العظيم بس تنصدموا. يلا يلا دكتور بي الوجع راح ما لي رجع، والنور. لانا تخرجت يعني؟ ان شاء الله الف مبروك. والله ما بعرف. هلا بس اعرف انتوا ليش بتدحشوا لانا بالشامي، مع انه ما في شيء بربطن يعني، ما بعرف يعني انتوا ايش الاحساس اللي عندكم؟ ما بعرف. شوفوا شوفوا لي هذا لما يبلى الترند لاجلك، انت ما يبلى الترند لاجلك. رميتني نحصاني ويا مناخية، خبوا كل صناني ويا ويلو شو خوار. رميتني نحصاني ويا مناخية، خبوا كل صناني ويا ويلو شو خواني. يلا يلا دكتور بي الوجع راح، ما لي رجع، والنور بي انطفى حنون، ما لي جفا دكتور بي الوجع راح، ما لي رجع، والنور بي انطفى حنون، ما لي جفا. هدول جماعة وينك؟ في مليار يعني، دهفة دهفة للسماء. A few moments later. آخ، شوفوا لي هذا الفيديو الثاني. ما تفوت البيبي يا اخوة، رميتني نحصاني ويا مناخية، خبوا كل صناني ويا ويلو شو خوار. هلا شو يعني؟ رميتني نحصاني ويا مناخية، خبوا كل صناني ويا ويلو شو خوار. دكتور بي الوجع راح، ما لي رجع، والنور بي انطفى حنون، ليني جفا دكتور بي الوجع راح، ما شوفوا لي الدكتور انتو نسي انه دكتور ابو الشباب الطرب. اخي والله الشباب، والله الشباب ابدعوا ابدعوا عليه الحلال، ابدعوا ابدعوا بهالترند. لسه الترند تازه يعني، لسه ما انتشر يعني، لسه شو الغنية كلها صار لها 5 ايام، واللهم صل على النبي جد. ولهون انتهى الفيديو لليوم. لا تنسوني من دعمكم like و share وضغطوا زر ال subscribe وفعلوا زر الجرس وبيش.